السلام عليكم، سميتي وبدا محمد، تنتكلم باسم الجماعة المغاربه. حنا هنا في جهاز مكافحة الهجرة الغير الشرعية فرع طرابلس. هما ناس مزيانين الله يعمرها دار، كيعاملونا الله يعمرها دار في الاكل، في المعامله، في النعاس. وتنطلبوا من الملك ديالنا يتسرع علينا في الاجراءات ديالنا باش نرجعوا لبلادنا ان شاء الله. وهنا ثلاثة كنتكلم على نهار 30 في شهر 7 2017، والافنديات الله يعمرها دار كيعاملونا الله يعمرها دار، وكنطلبوا من الملك ديالنا يفكنا الله يرحم الوالدين. الملك كنشكروا المدير اللي هنا في ليبيا الله يعمرها دار، وكان الحاج ناصر.